ولادي كلهم بردين. وصلنا على عكار انا وفريق خان الصابون لنفاجئ اسراء ونقدم لها ال iPhone والعدة. مشوا معنا نشوف، خلينا نشوف ردة فعل اسراء. مشوا. مرحبا. تفضل. كيفك؟ بيت اسراء صح؟ إيه، تفضل اسراء. تعالوا شباب. مرحبا، كيفك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. انت ربحتي خلص، نحن هون يعني ربحتي، مبروك. هيدا هون ال iPhone ومع قصص كثير حلوة. كيف الصحة؟ ان شاء الله بخير. الله اسم الله، كيفك؟ خلينا انا هون مش بس لربحك ال iPhone، انا هون بخبرتي فيدك تكوني على الطريق الصحيحة، واذا الله راد تنجحي وتتطوري وتصنعي الفرق انت كمان لهيدا المجتمع الحلو اللي انت منه. في شغله كمان بدي اقول لك اياها، كثير بيعجبني ساعة اللي كنت انت قاعد انت وبيك وامك، كثير هيدي النقطة كثير حبيتها، انه ابوك كيف انسرق ورجع بدا من الصفر وكيف اسس حاله من جديد. فهيدا الشيء خلى عندي قوة انه نحن ولو فتنا بمطب حنرجع نقوم ونوقف. بدي اقول لك نقطة، انه كل الوقت انا كنت عم ببعث لك وعلق لك، ما بعرف اذا انتبهت، كل الوقت اطلب انه ربح اختي، لانه بعرف قديش هي تعبت لتوصل لهلا هي فيه. إذا أنا وصلت أنا متأكدة إنه كلنا رح نوصل. الحمد لله بترد علي بالليل وبالنهار لحتى لي رب العالمين، إلا يا أمي طولي بالك توصلي. عم نتابعهم وعم بذكر اختي دايما على صفحة استاذ امير، وسلامي خاص للحج بدر وزوجته. يلا معي لأرجيك الشوكولا، هذا غير ال cadeau كرمال تدوق أنا شو عاملة. بدي ما بس دوق لحالي، انا وخان الصابون الفريق بدنا ندوق. تفضلوا يا جماعة. ولا مصور. انت ممنوع، عامل رجيم عم تتمرن. كثير طيب والله، انك بتستاهلي انك ربحتي. حضرت لك cadeau رح تعجبك كثير. ليش معذبة حالك؟ حطيت لك صورتك على حبة الشوكولا. صورتي ولوجو خان الصابون. نقطة على السطر، هيدا ذوق اهالي عكار. حج، كيف رضاك على اسراء؟ قبل كل شيء ولادي كلهم بردين، وزاد رضوهم بوجودكم جميع وخاصة معك. كم ولد عندك ما شاء الله؟ عندي 10. الله يخلي لك اياهم. استاذ امير حسون، هول من شغلي حبيت ضيفك اياهم. الله يبارك فيك، ليه معذبين حالكم؟ هيدول بتحطهم اول شيء على الترويقه. يسلموا هالديات يا حجي. اسراء، ان شاء الله رح نساعدك لتوصلي للعالمية. ما تنسوا تتابعوه لتربحوا مثلي. ما تنسوا تتابعوني، follow، share، save.